يطلب هواء نقي، لكن هذا كثير جدا. هذا المنزل موشك على الانهيار من شدة النقل. سأنتقل إلى منزل أجمل من منزلي. يا للروعة، سأسكن فوق ناطحة السحاب هذه. مناسبة جدا. رحلة إلى سطح القمر. يا له من اسم شاعري. سأصعد في هذا المصعد. أحب المصاعد المفتوحة فهي تنعش النفس. قد وصلنا. يا له من أثاث فاخر وعميق. ستيريو، تلفزيون، طعام رواد الفضاء. طعام يبدو لي كأنه معجون أسنان. دجاج مقلي. سأعد طاولة عامرة. ماذا لدينا هنا؟ فنجان قهوة. ماذا أريد أكثر من هذا؟ منزلي لم يكن كهذا المنزل. ترى ماذا في التلفزيون؟ ما الذي يحدث؟ من في الداخل؟ أجبني! إنه صاحب البيت. من أنت؟ أنا نقار الخشب، المستأجر الجديد. ما رأيك بماء مثلج؟ اخرج من هنا! فطيرة تفاح؟ قلت لك أن تخرج! اخرج! تخلصت من ذلك النقار المزعج. سأستعد لعملية الانطلاق. الصاروخ كسوف القمر يستعد للانطلاق. سنبدأ العد التنازلي. 10 9 8. لا، أنا على مد صاروخ الفضاء. لا توقف، لا أريد الذهاب إلى القمر. 3. عدت ثانية. توقف الآن. أسقط ذلك الشيء. أمرك يا عمي. أنزل المصعد فورا يا نقار الخشب الغبي. سأنزله في الحال، لا تستعجل. سأقتل ذلك النقار الخشبي. طفح الكلب. نقار الخشب، أين تختبئ؟ أخبرني. حسنا، لكل قائد وقعة. نستعد للانطلاق. سنبدأ العد التنازلي. توقف. أوقف كل شيء. أوقفوا كل شيء. أنا الكهربائي المسؤول. يجب أن أجري بعض التعديلات. عظيم. تابع العد التنازلي. سنتابع العد التنازلي. 3 2 1. اربط حزام الأمان. فعلا. نصحته لأنني أهتم بسلامته. حسنا، لكل قائد وقعتان. إلى الجميع، مستعدون للانطلاق. 10 9. توقف. أوقف العد التنازلي. أوقفوا العد التنازلي. ماذا هناك؟ يطلبونك في صاروخ الانطلاق. توقيت محرج. يا له من مطيع يسمع كلامي. 10 5 0. حسنا، لكل قائد 3 وقعات. الصاروخ مستعد للعد التنازلي. 10 9 8. أوقف العد. لا، ماذا تريد؟ أنا الكهربائي، يجب أن أجري بعض التعديلات. كل شيء جاهز. أكمل أكمل. 3 2 1. أيها المحتال، ماذا فعلت لك؟ انظروا ماذا فعل بي يا أهلي. وقت الغداء.
عظيم، مائدة فورية. جميل، ربة منزل.